الحاله ديال النعم الاسفاري ما كانش تما كاع في العيون، واعتقل وحكم. في المؤتمر الخامس كان الموقف ديال الجمعيه ومع تقرير المصير، حين ان هناك شكوك كثيره حول ديك العافيه اللي شعلت في ديك الدار. اصبح موقفنا هو حل تفاوضي يرضي جميع الاطراف ويجنب المنطقه الحرب في اطار الحكم الذاتي. لا، وفاش درنا التقرير ما جانا حتى شي رد من السلطات تقول لك راه هنا كذبتوا ولا هنا ما درتوش. لقينا على ان مجموعه ديال الشباب ديال امزور اللي تم اعتقالهم دار لهم ان بريليفمون ضدائن. لا يمكن فصل بين موقفي وموقف الجمعيه. انا اتبنى موقف الجمعيه. الا كانت تدعم الحكم الذاتي علاش كاين التفاوض؟ كرة الفيل حتى الولايات المتحده الامريكيه موقفها راه ماشي محسوم. اي شيء اسفر عنه التفاوض يرضي جميع الاطراف يلزمنا او نحترمه. جمعيه مغربيه لحقوق الانسان يعني انها تهتم بحق المواطن المغربي في عيش حياه كريمه وسط بلده. ذات مادام ما كاين حتى شي حاجه وحده كدوي على القضيه ديال الصحراء، هي قضيه وطنيه اللي مشاو 350 الف واحد في 1975 باش يسترجعوا الصحراء المغربيه اللي هي مغربيه بالبيعه وبالمواثيق الدوليه. وكاين فيه مشكل اللي كان واحد المشكل مفتعل وحنا باقيين كندفعوا الثمن ديالو. تجي تقول بان كنا مع تقرير المصير، هذا شيء غريب. كتكلم على حل يرضي جميع الاطراف. نقدر انا نعتبر التدخل ديالك يكون في محله الا قلتي بان هذوك المغاربه المحتجزين في تندوف من حقهم انهم يعيشوا حياه كريمه تحت ظل الوطن. خوتي مغاربه، السلام عليكم. اليوم الاثنين 16 جنبير 2024. واحد العدد ديال المواطنين كيصيفطوا ليا وشفت الجدل اللي تخلق في مواقع التواصل الاجتماعي وكيقولوا لي رضا، انت كمناضل في قضيه وحدتنا الترابيه ناضلتي لسنوات عده، بغينا الراي ديالك في هذا الموضوع بخصوص الخرجه الاعلاميه الاخيره ديال رئيس الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان عزيز غالي، وخصوصا في الشق ديال الصحراء المغربيه، قضيه وحدتنا الترابيه. واحد العدد ديال المواطنين بداو يا هذا خائن، هذا خدام لصالح اجنده النظام الجزائري، هذا كيشد الفلوس، هذا. غنقول لكم عافاكم، راه ماشي بحال هكا كتحل الامور. وهذا الشيء اللي كتقولوا لا يشرف بلادنا، وهذا الشيء اللي كتقولوا ليس دفاعا عن وحدتنا الترابيه. هذا الشيء اللي قال الاستاذ غالي ولا التصريحات ديال الاستاذ غالي ولا الدكتور غالي شرف لبلادنا ونقطة إيجابية إلى المسؤولين في بلادنا، ونحن في الطريق الصحيح نحو دولة ديمقراطية. قل لي في الجزائر شي واحد ينوض ويتكلم على مغربية الصحراء، والله ما يبات. سير لشي بلاد أخرى عربية ولا عدد من الدول الإفريقية وتكلم على قضاياها بطريقة ماشي اللي غادي فيه توجه الدولة، تلقى راسك في الحبس. حنا في المغرب ها هو تكلم على الوحدة الترابية، ما نطقش بمغربية الصحراء وداز وتا حاجة ما كانت وكل شيء مزيان وكل شيء عادي. هذا الشق الأول. الشق الثاني، قبل ما نتكلموا على عز غالي وقالوا هذا وهذا النرفزة والتخوين ديالو، خصنا نعرفوا الجمعية المغربية لحقوق الإنسان أنها جمعية ما عندهاش واحد التوجه سياسي، والمرجعية ديالهم كي تيقول هو مرجعية أممية. الجمعية المغربية لحقوق الإنسان لها الفضل في بزاف ديال الحوايج في ميدان حقوق الإنسان في بلادنا، بالضغط ديالها على المسؤولين. بلادنا راه غادا في الطريق الصحيح، لأن عدد من السفارات، عدد من الهيئات ديال البرلمان الأوروبي والاتحاد الأوروبي وحتى في الخارجية الأمريكية كي يشوفوا التقارير ديال الجمعية المغربية لحقوق الإنسان. دونك قبل ما نسبوا، قبل ما نبداو الخونه ولا هذا، نشوفوا الجانب اللي هو إيجابي في الجمعية المغربية لحقوق الإنسان. ثانيا، التخوين، وهذا خائن وهذا قال وهذا دار وما نطقش بمغربية الصحراء وهذا. نقول لكم هو حر، هو حقوقي، هو ما طلبناش منه رأيه السياسي، طلبنا منه رأيه الحقوقي، وهو كيصرح بها وكيقول لك المرجعية ديالنا مرجعية أممية، المرجعية الحقوقية. دابا غادي نمشيو نقطة بنقطة. التخوين، ناضوا البيانات، ناضوا الناس كيسبوا، كاين اللي داروا قال لك هذا استفزاز للمشاعر ديال المغاربة، هذا بأن الناس اللي ماتوا من أجل وحدتنا الترابية، وهذا المهم هادشي كله، هذا النقاش ما كانش خصو يكون بهذا الشكل، ولكن كان خصنا نناقشوا الافكار ديال عزيز غالي، كان خصنا نناقشوا
الافكار ولا التوجه ديال الحقوقي ديال الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان، اما باش ندير هذا خائن وهذا هذه ما جاتش. غادي نبدا من الاخ الصحفي صامد غيلان. سمعوا اشنو قال بخصوص القضيه ديال عزيز غالي وتكلم. السلام عليكم. هذه رسالة موجهة للسيد عزيز غالي، وهذه الرسالة مضمونها غادي يكون واضح. أن تكون رئيس الجمعية لحقوق الإنسان هذا إنجاز لك، والله يكمل بالخير. جمعية مغربية لحقوق الإنسان يعني أنها تهتم بحق المواطن المغربي في عيش حياة كريمة وسط بلده. سدات مدام ما كاين حتى شي حاجه واحده اخرى، يعني كتحاول انك تحارب الفساد، كتحاول انك تفضح المستور، كتحاول ان المواطن المغربي يعيش في وضعيه اللي هي افضل، ان الحقوق ديالو ما تهضمش. هادشي كامل حنا متفقين عليه. انا بغيت نفهم ملي كدوي على القضيه ديال الصحراء اللي هي قضيه وطنيه اللي مشاو 350 الف واحد في 1975 باش يسترجعوا الصحراء المغربيه اللي هي مغربيه بالبيعه وبالمواثيق الدوليه، وكاين فيه مشكل اللي كان واحد المشكل مفتعل وحنا باقيين كندفعوا الثمن ديالو. تجي تقول بان كنا مع تقرير المصير، هذا شيء غريب، والاغرب انه كتكلم على حل يرضي جميع الاطراف. نقدر انا نعتبر التدخل ديالك يكون في محله الا قلتي بان هذوك المغاربه المحتجزين في تندوف من حقهم انهم يعيشوا حياه كريمه تحت ظل الوطن. تما غنقول هذا السيد كيفكر في المغاربه ديال الداخل. مزيان. في هاد التدخل ديال الاخ صامد غيلان كاينين اغلاط. كنت كنتمنى من الاخ صامد انه يناقش هاد تقرير المصير اللي كيتكلم عليه الاستاذ ولا الدكتور مره اخرى عزيز غالي ولا الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان. عن اي تقرير المصير نتكلم؟ وتقرير المصير من؟ شكون؟ غادي نمشيو للتصريح ديال الاستاذ غالي كيقول حق تقرير مصير، وكيقول الشعب الصحراوي، لان حتى في التقارير ديال الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان كتكلم على الشعب الصحراوي. غنطرح انا سؤال: من هو الشعب الصحراوي؟ الامم المتحده ما قدراتش تحدد لينا شنو هو الشعب الصحراوي. شكون هو؟ واش الناس اللي كانت دارت لهم الاحصاء لاسبانيا؟ واش مواطنين من ايتبع عمران يعني من سيدي افني الى الحدود الموريتانيه؟ شكون هو الشعب الصحراوي؟ شنو هما المكونات ديالو؟ ما كاينش. واتحدى شي واحد يقول لي شكون هما الشعب الصحراوي ومن هو صحراوي ومن هو ليس بصحراوي. ما كاينش، كلشي حصل. المغرب كان دفع التنازلات ديالو الى اقصاها وقبل بالاستفتاء. قال لهم بغيتوا استفتاء، يلا بالاستفتاء، وغادي نعيطوا على كاع الناس لاصولهم من الصحراء وغادي نجيبوهم كاملين. مع العلم واحد الحاجه كتعرفوا، كانت واحد لوبيراسيون ايكوفيون وتهزوا واحد العدد من ابناء اقاليم من الجنوبيه من الصحراء من عند اسبانيا ديك الساعه فاش كانت، وصيفطاتهم للاستعمار الفرنسي. وهاد الناس ولا هاد القبائل واحد العدد كثير وفرقوهم على عدد من المناطق بالمغرب، شمال المغرب. هذه الاولى. كتعرفوا بان القبائل الصحراويه كانت تتنقل عبر المغرب من اجل التجاره، وفين ما مشاو شي خطرات كانوا كيسكنوا كيتزوجوا هذا وكيسكنوا. من هو صحراوي ومن ليس هو صحراوي؟ هذا هو النقاش اللي بغيت انا نرقاو ليه ونتكلموا مع الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان ونقولوا لها هي الامم المتحده. الامم المتحده راه عكلات الاستفتاء ما قدراتش تنظمه، والمغرب دار تنازلات وقال لهم بغيتوا الاستفتاء، يلا زيدوا بسم الله، ونزل لهم كل شيء الناس اللي من اقاليم الصحراوي وكاع حطهم لهم وقال لهم يلا زيدوا نبداو. وحصلوا واحد شي شويه ملي حصلوا ولاو كيقولوا لا حنا بغينا غير من طاح الى الحدود مع موريتانيا، من طاح الى الحدود. ايوا هذوك ديال قلميم وطنطان وهاد النواسا وهادو اش غنديروا بهم؟ اش غنديروا معاهم؟ مع العلم ان القياده ديال البوليزاريو كلها وتقريبا بدون استثناء كانت كلها مكونه من ولاد طنطان وقلميم،
ومن بعد كنتكلموا على لا العيون والداخله والسماره، هاد النواحي وبوجدور وطرفايه وصافي. الاخرين لا. شوفوا معايا التناقض، القياده كلها من طنطان وقلميم، الاصول ديالها والجذور ديالها، وكيتكلموا على ملف الصحراء لا ما يكونش فيه طنطان وقلميم. ماشي الضحك، هذا هو النقاش اللي كنت بغيت وكنت كنتمنى انه نناقشوه. حاجه اخرى، استاذ سمير كيتكلم على المحتجزين. غلط السي سمير. الناس حنا في 2025، الناس اللي كاينين في مخيمات تندوف ليسوا، خصك تصحح المعلومات ديالك وكنا نصحوا المعلومات، ليسوا بمحتجزين. راه الا بغاو يرجعوا غادي يرجعوا في حالاتهم. المحتجزين كانوا بين 75 و 91. 91 هو وقف اطلاق النار. من 75 ل 91 وليس كلهم مغاربه. كتعرفوا فاش بغاو يعمروا مخيمات تندوف كانوا هربوا الناس لان كانوا مخلوعين ما عرفوش، وكانت البروباغندا ديال الجزائر كانت قويه في ذاك الوقت مع الحركات التحرريه وروسيا، وهذا الحركات البروباغندا كانت قويه، جمال عبد الناصر غيره، المهم هادو كانوا قويين. هاد الناس اللي كانوا في اقاليمنا الجنوبيه ما كنتكلمش عليهم كاملين، واحد الاقليه هربات مع الناس ديال البوليزاريو، هربات لان قالوا لهم راه الجيش غادي يقتل، غادي يغتصب، غيدير. الناس هربوا، ما كانوش عارفين، هربوا، غرر بهم. واحد الاقليه من بعد مخيمات تندوف خصهم يبانوا بان كاينين صحراوه، بالنسبه لهم الصحراوه شي حاجه الحسانيه والملحفه والضرعه. غادي نمشيو وغادي يحلوا مكاتب الاستقطاب في موريتانيا، وغادي يقولوا للموريتانيين في ذاك الوقت الا بغيتوا تمشيو راه كاين غتاكلوا. مشاو للطبقه الفقيره اللي ديك الساعه الفقر كاع ما عنده ما ياكل، وقالوا لهم تما غتمشيو لمخيمات تندوف راه كاين الاكل والشرب والعيش الكريم وما تخافوا من حتى حاجه وبخير وعلى خير. ناضوا الناس لان كيدويو تا هما بالحسانيه، موريتانيين هزوهم في الكاميونات وداوهم المخيمات. وكاينين ناس من المالي هزوهم وداوهم تا هما المخيمات، يعني ماشي غير مغاربه اللي كانوا تما، كنتكلم من 75 ل 91. غادي نعطيكم دابا من 75 دازت 50 عام، يعني كل الناس اللي مشاو غير عنده 20 عام راه عندهم 75 عام، وكاين اللي ماتوا. من 91 دازت تقريبا واحد 32 عام ولا 33 أو 34 عام، ولكن يعني 34 عام تصور معايا شي واحد زاد في 91 عنده اليوم 34 عام، تزاد في 88 زاد هاد الناس هادو كلهم اللي تزادوا في هذا الوقت ما كيعرفوا حتى حاجه على المغرب، ما كيعرفوا والو على المغرب اولا. ثانيا من نهار خلاق هو كيقرا في المدرسه في المخيمات ديال تندوف ان المغرب عندهم غسيل الدماغ، ان المغرب اغتصب لهم الاراضي ديالهم، ان المغرب كيقتل، ان المغرب كيغتصب، ان المغرب. يعني هذاك الطفل كيبان ليه ذاك المغرب هو ذاك بوعو، هو ذاك الخيب، لان غسيل الدماغ من نهار خلق هو فاتشي وغادي وكيكبر. من يكبروا هاد الشباب وهاد الشابات ما بغاوش يرجعوا للمغرب. نعطيكم مثال، في 2009 وقيله ولا 2010 خرجت واحد القصاصه في وكاله المغرب العربي الانباء والناس وكل شيء، وقالوا بان واحد 100 هجره جماعيه لواحد 100 تقريبا ديال الشباب جاو مخيمات تندوف هربانين عن طريق موريتانيا وجاو للمغرب. المغرب هرول وعطاهم المنازل وعطاهم الامتيازات، عطاهم الفلوس وقال لهم ها انتم استقروا. الاغلبيه الساحقه ديال دوك الشباب والشابات باعوا المنازل وشدوا الفلوس، ودوك الفلوس اللي عطاتهم الدوله وباش ياتوا الديور وداك الشيء كامل، وعاودوا هربوا لموريتانيا. وبهذوك الفلوس مشاو كيديروا التجاره في موريتانيا، كاين اللي استقر وكاين اللي دار التجاره بين موريتانيا وتندوف. يعني الناس راه ما كانوش باغيين يجيو لان عندهم واحد الصوره اللي هي سلبيه على المغرب.
كتعرفوا في مخيمات تيندوف المواطنين بغاو يسافروا لموريتانيا، كيمكن ليه يمشي لموريتانيا، ومن موريتانيا الا بغى يجي للمغرب راه غادي يجي، ما عندوش مشكل. ولكن ما كيجيوش لان عندهم صوره سلبيه، مخلوعين من المغرب، بوعوا هي راه كاين هذا، البروباغندا الجزائريه خدامه كتنفخ فيهم. اش كتسنى من شاب من نهار خلاق ولمده 30 عام وهما كيعمروا ليه في راسو في المغرب مغرب مغرب مغرب، كيفاش بغيتي يجي لهنا؟ اش بغيتي يجي يدير في المغرب؟ وهو كيقولوا ليه راه هو اللي قتل باك، قتل جدك، حيد لك ارضك، شردك، دار لك دار لك دار لك. هذه غير مرور الكرام الاستاذ صامد، هذه قضيه المحتجزين كانت شحال هذه. اليوم عندنا واحد الجيل واحد اخر اللي ما عرف والو على المغرب، واحد الجيل واحد اخر اللي بالرغم من تلفزيون العيون، بالرغم من اللي درنا، مازال ما وصلناش للقلوب ديال دوك الناس، مازال ما وصلناش لهم. وكاين حسابات اخرى، كاين اللي هنا في المغرب وما بغاش جبهه البوليزاريو تحيد، لان ما حدو هنا في المغرب كياخذ الامتيازات، كيمص البزوله ديال الريع وكيضغط على الدوله، وما بغاش، لان النهار يتحل البوليزاريو الدوله غتبغي تطبق القانون على جميع المغاربه من طنجه الى الحدود الموريتانيه، وغدير الضرائب وكل شيء بحال بحال. لا، خاص يبقى يمص، ومن الجانبين. ومن هنا كيمشيو الفلوس لهي، ومن لهي كاين هذا، والرواج كاين. وشكون الضحيه؟ هو المغرب كدوله. هادشي ما كندخلش في الحسابات السياسيه الكبيره واللعب الكبير. اللعب الكبير يعني راه فيه اصحاب الحال، فيه الدوله الجزائريه، وفيه وفيه وفيه. غادي نمشيو دابا الاستاذ غالي. الاستاذ غالي اشنو كيقول في التصريحات ديالو؟ وحتى الصحفي ما ضابطش الامور اش وقع في قدي ميزيك. كيتكلم دكتور غالي على قدي ميزيك بان المعتقلين ديال قدي ميزيك هم معتقلين سياسيين، معتقلين سياسيين، لان كيقول كان عندهم الحق في الاحتجاج، ومن بعد اعتقلوا على اثر ديك الاحتجاجات. لكن الصحفي حتى هو ما عرفش، ما ضابطش الامور مزيان. سمعوا شنو غيقول. ولكن حريه الاحتجاج غتخليني انا مثلا نمشي نشعل العافيه في التكنات مثلا ديال القوات المساعده، ولا نمشي نشعل العافيه مثلا في المخيم، في الوقيته ديال المخيمات كديميزيك، فاش خرجوا راه شتيهم شعلوا العافيه في شارع السماره وشارع طنطا في العيون. مثلا في الريف ديك العافيه اللي شعلات، مع الاسف حنا مشينا شعلات في ديك الدار، ولكن مدير درنا كرونولوجي من السلطات تقول لك راه هنا كذبتوا، ولا هنا كان لجنه التحقيق. غادي نمشي نزيد شويه. يؤطر، لا قالوها، لا ماشي قالوها، ولكن بشكل مسؤول. وفاش كتكون لجنه تقصي الحقائق، فاش كتلقى معلومه وانا داك السلطات اللي خصها تجي وتقول اذا هنا بالنسبه لنا كاينه. وفي مخيم كديميزيك كذلك في التقرير ديالنا وقفنا على مجموعه ديال الحقائق وصلنا. بالنسبه الحرائق اللي كيتكلم عليها الصحفي، وبان الناس شعلات العافيه، وبان تهز العالم ديال البوليزاريو، غادي نعاود نرجع لقدي ميزيك. قدي ميزيك حضرت ليها من النهار الاول، كنت في العيون، الى اليوم الاخير، والتدخل الامني اللي ما كانش خصو اصلا يكون. وكنت في المخيم ديال قدي ميزيك، كنت لداخل في الوقت اللي السلطات ولا اي واحد الا قربوا غير من المخيم كيجريو عليهم بالحجر، ما كانش يمكن شي واحد يدخل المخيم. انا كنت تما، وكنت مع اللجنه، وكنت نقولوا كنفاوض لان بلادي، وكنحاول نلقى الحل سلمي، كنحاول نلقى شي حل سلمي. غنقول لكم بان في المخيم، وهذه راه شهاده للتاريخ، في مخيم ديال قدي ميزيك كانوا انفصاليين، لكن المطالب ما عمرها كانت انفصاليه، ولا شي واحد هز الرايه ديال البوليزاريو تما، ما كانش. هاد الهضره كلها خاويه. الناس بالرغم من انها كانوا انفصاليين، وكانوا عامه المواطنين وبعض انفصاليين، بعض كنتكلم على بعض محسوبين على رؤوس الاصابع، ولم يؤثروا على الساكنه. الناس اللي مشاو بعشرات الالاف في مخيمات تيندوف، مطالبهم كانت اجتماعيه اقتصاديه محضه لا غير. ما كاين لا بوليزاريو لا هادي، لو اللي قال لكم شي حاجه كذب ويجي واجهني. كنت لداخل، كنت باتصال بشكل يومي
وكل ساعه مع لجنه الحوار ومع الناس، وفي هذا في اثناء هذاك الشهر ديال قدي ميزيك ما كانش شي حاجه سميتها انفصال، ما كانش شي حاجه سميتها استقلال، والو، مطالب اجتماعيه اقتصاديه محضه. حتى شي واحد ما هزش رايه البوليزاريو. دابا شنو هما المطالب اللي كانوا بغاو؟ السكن، الناس بغاو التنميه، الناس بغاو الخدمه، الناس بغاو العيش الكريم، لا غير. ما كانش شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. هذا للتصحيح للصحفي. غنعاود نرجع ونرفع الرايه ديال الانفصاليه. مثلا في الحاله ديال الرايه مثلاً الفيصليه ما الحاله كانتش. ديال النعمه الاسفاري ما كانش تما كاع في العيون، واعتقل وحكم. ها هي حاله واحده نوقفها عند هذه الحاله ديال النعمه الاسفاري. بشهاده الجميع ما كانش في المخيم. الجمعيه موقفها من قضيه الصحراء واضح. من ما هو موقفكم مثلا في المؤتمر الخامس كان الموقف ديال الجمعيه ومع تقرير المصير. من بعد ذلك فاش بدا التفاوض بين الحكومه المغربيه والدوله المغربيه عنده الصح. كيتكلم على تقرير المصير، المفاوضات بين المغرب والبوليزاريو. الامم المتحده حاطه في الطاوله تقرير المصير، والمغرب يفاوض كان ما كنتكلموش على اليوم، كان يفاوض البوليزاريو على شكل من اشكال تقرير المصير، واقترح المغرب الحكم الذاتي. غير الحكم الذاتي الى يومنا هذا ما كاينش شي مغربي من 36 مليون مغربي اللي عارف كلمه من الحكم الذاتي. ما عرفنا شنو فيه، حتى شي واحد ما عرف الحكم الذاتي شنو فيه. دابا تقرير المصير، عن اي تقرير مصير نتكلم؟ هذا هو الحوار والنقاش اللي خصنا نفتحه. عن اي تقرير مصير؟ تقرير مصير من؟ اولا الشعب الصحراوي اللي قلنا ما كاينش شي حاجه ولا شي جهه اللي يمكن لها تحدد لنا شكون هو الشعب الصحراوي. واحد. ثانيا ملي كنتكلموا كاينين الناس اللي في 88 اللي في 76 اللي في هذا اللي مزيودين في العيون، اصله من الدار البيضاء، اصله من طنجه، وتزاد في العيون، وهو مثلا طنجاوي، هو دكالي، هو فاسي، تزاد في العيون 88 89. يعني هذه واحد 40 عام والسيد ساكن في العيون 40 عام، ولد ولادو غادي. واش غادي نحسبوه من الساكنه ديال الاقاليم الجنوبيه اللي من حقها اي حاجه عندها جميع الحقوق ولا لا؟ مع العلم نعطيكم مثال، مغربي مشى لفرنسا، مغربي مشى لاي دوله اوروبيه، مشى لامريكا، مشى لكندا، واستقر بها مثلا 7 سنين 8 سنين قانوني وكل شيء مزيان. لما كيستقر تما كياخذ الجنسيه، هذا اكبر من كل شيء، وكيولي حتى هو كيصوت، ويمكن ليه يتقدم انتخابات، ويمكن ليه يسير ويمشي حتى الانتخابات الرئاسيه ديال الدوله. شغلو هذاك، لانه ما ذاك المغربي تجنس ديال ديك الدوله. فما بالنا حنايا في المغرب بيناتنا حنا المغاربه، واحد هبط من طنجه مثلا وساكن من 76، يعني واحد 49 عام هو جالس في العيون، ولا كيتكلم بالحسانيه، والسيد وهو طنجاوي مثلا، هذا بغى مثال، ولا وجدي ولا اللي بغى يكون، ولا دكالي ولا كارت ناسيونال ديال ولادو، وتلقى عنده الاحفاد وكلهم اساش. شنو هادوك؟ غادي نحيدوهم؟ ومني لا غيكون الحكم ذاتي ولا غتكون الجهويه غنقولوا لا خويا، انت ماشي الاصل من العيون، انت غادي نقصيوك لان انت الاصل ديالك من. ما يمكنش، هذه عنصريه. هذا النقاش اللي بغيت انايا ناقشوه مع الاستاذ غالي، ناقشوه مع الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان، نقاش فكري سياسي راقي. اما خائن داير هذا حشومه نرجع لها. الاستجواب اللي دار الدكتور غالي نقطه ايجابيه تحسب للمغرب، ان عندنا اختلاف الاراء. انا ذاك النهار فاش خرجت من السجن وجالس مع احد الناس اللي مفرج عندهم، وكانوا ناس اخرين وكنا جالسين، وقال لي في وجهي عادي، قال لي انا جمهوري، يعني انا ماشي ملكي، انا جمهوري، عفا عليا الباليك ولكن انا جمهوري. ايوا شنو غنوض نصرفقوا، غنوض نضربوا؟ لا،
لا بالعكس، عادي، شغله هذا قناعاته السياسية، قناعاته. ولكن انايا ناقشوا بخصوص الملكيه، ناقشوا. كاينين جمهوريين، كاينين الناس اللي كيقول لك انا ما عرفت شنو التيار. راه الوحده الترابيه كتوحدنا. مغربيه الصحراء قضيه 36 مليون مغربي. ولكن اليوم هاد الناس اللي نايضين وكيخونوا في الاستاذ غالي، انا بغيت نطرح عليهم سؤال بسيط. في كنتو لما سلطانه خيه، لما علي سالم تامك، لما أمينة حيدر، واللائحة طويلة كيمشيو للجزائر في المناسبات الوطنية ديال البوليزاريو، كيمشيو من المغرب وكيمشيو للجزائر ويستقبلون في الجزائر العاصمة، وكيجلسوا مع المسؤولين والمخابرات الجزائرية، ومن بعد كيهزوهم في الطائرة وكيمشيو لتندوف وكيحملوا السلاح هازين الكلاش وكيتصوروا باللباس العسكري ودايرين الشاره ديال البوليزاريو. نتوما اللي كتكلموا على حزب الله، دايرين شهاده ديال البوليزاريو وكيطالبوا باستقلال الصحراء من المهاجم ولا المستعمر ولا هذا وهذا، وكيديروا تصريحات ناريه ضد المغرب. هاد الناس كيشدوا الطياره ملي كيسالوا الاحتفالات وكيجمعوا الفلوس وبخير وعلى خير، كيشدوا الطياره ويتموا جايين وينزلوا في مطار الدار البيضاء معززين مكرمين، وكينزلوا العيون وكينزلوا يبقاو في الدار البيضاء والرباط وهذو كيتساراو. اين الشعب المغربي من هذا الشيء؟ هو اما قوى هذا الشيء اللي قال الاستاذ غالي ولا اللي داروا هاد الناس؟ ولا شي مغربي كيدوي، انا تكلمت عليهم تشبعت، ولا شي مغربي ينتقد وقال اللهم ينادى منكر اجيو نضغطوا على الدوله المغربيه اجيو نديروا، لا والو. الرايه ديال البوليزاريو ترفع في بوجدور لاسابيع واسابيع، والبوليس ما قدروش يدخلوا للدار والرايه ترفري في الفوق ديال البوليزاريو. فينكم المغاربه؟ اما قوى هاد الشيء. ولا شنو قال الاستاذ غالي؟ نجي معكم انا قريب كاع. اكادير، جامعه بنو زهر، سيروا دخلوا ليها وشوفوا الطلبه من اقاليمنا الجنوبيه، الحلقيات التي تنظم ضد المغرب، الحلقيات اللي كتضامن مع البوليزاريو، الذكرى ديال الوفاه ديال زعيمهم المزعوم محمد عبد العزيز وكيديروا ليه الذكرى وداك الشيء هنايا. ايوا فينكم؟ والامتيازات اللي عند ابناء اقاليمنا الجنوبيه في الجامعه ديال بنو زهر ما كايناش عند ولاد طاطا، ما كايناش عند ولاد زاكوره، ما كايناش عند ولاد اكادير، ايتملوا الازرو، ما كايناش عندهم، كاين عند حتى واحد امتيازات. وحتى ملي كيكونوا العطل كيعطيوهم لي بيد الكيران، هاك سير اخويا سير دوز العطله مع عائلتك، وملي كيبغي يجي هاك البي ديالك. ولد طاطا ولد زاكوره ولد المحاميد وهذا داير الصاك والصنداله ومقطعه وكيقلب شكون يديبانيه باش يقدر يوصل عند عائلته. ها النقاش اللي بغينا يتحل، هذا هو النقاش. اما شنو قال الاستاذ غالي هذا من حقه، حريه التعبير. كيترأس واحد الجمعيه اللي الضريبه ديال المصداقيه ديالها خصها تبنى هذا الخطاب. خطاب هو قالها مرجعيه الحقوقيه ديالنا مرجعيه امميه، ليس دفاعا على الاستاذ غالي، هادشي اللي كنقول، ولكن خصنا نرفعوا المستوى. ماشي هذا خائن، هذا خدام مع الكراغله، هذا خدام مع الجزائر، هذا كيشد الفلوس. الله يهديكم، انا عطيتكم امثله اقوى من هادشي اللي قال. ها هما اخطر منه هازين سلاح الكلاش ولابسين توني وكيمشيو في الاحتفالات وكيمشيو للجزائر وكيجلسوا مع المخابرات وكيرجعوا. يلا وتوح ما كيدوي معاهم. امثله هادو غير امثله صغيره. واحد القضيه قالها الاستاذ غالي، قال لك ما كاينش شي قانون. هذه اثارت انتباهي في الاستجواب ديالو، لو بريليفمون ادي، وقال بان الناس ديال الريف اللي تشدوا حيدوا لهم لا دي ان باش يديروه في واحد بنك المعلومات. غادي نقول لك الاستاذ غالي راه ولات سيستيماتيك عند الدرك الملكي. انا داروها ليا لما هذه يمكن واحد العامين
كنت شديت وكنت في الحراسه النظريه، داروا لي بريليفمون ADN، وقال لك راه ولاو كيديروه، قالها لي المسؤول في الدرك الملكي لكل شي الناس، ولو غير الناس اللي دازوا في الحراسه النظريه كيديروا لهم بريليفمون ADN باش كيديروا واحد لا بونك دوني ديالهم، واحد بنك المعلومات ديال الدرك الملكي. ما عرفتش علاش، الا قلتوا ما كاينش معلومه، ما كاينش قانون اللي كيأطر هذا الموضوع. انا دارت ليا شخصيا. رسالتي عافاكم الى الشعب المغربي، عافاكم من شي واحد يخرج ويتكلم لنا على الوحده الترابيه ولا على جمهوري ولا نناقشوا الافكار ديالو الى كان كاليبر ويمكن نناقشوا معاه. الا كان مختل عقلي شغله هذاك، ملي كنقول مختل عقلي راه ماشي بدا يكون محيد حوايجه وهذا، الا كان خدام اجنده خارجيه كنتمناو ديك الساعه من لا دي اس تي ولا جيت وهذا يعطيونا الحجج عبر اعتقاله وتقديمه للمحاكمه عادله بان عنده روابط مع جهه اجنبيه كتمولو مقابل يخلق ولا زعزعات المغرب داخليا ولا شي حاجه. اما الناس اخرين اللي عندهم مصداقيه، ناس يا اما اساتذه جامعيين يا اما مثقفين يا اما مواطن عادي، وقال نناقشوهم، نناقشوا الافكار ديالهم، وما بقاوش بارك عندنا هذا خائن، هذا ولد الحرام، هذا داير هذا داير، هذه ما مقبوله شيء. وكاين بخصوص وحدتنا الترابيه بزاف ديال المغالطات، بزاف د الحوايج اللي ما عارفينهمش المواطنين، خاص حتى الناس في اقاليمنا الجنوبيه تعطى لهم الكلمه، تخليهم نناقشوا، نخلقوا واحد الحوار حول وحدتنا الترابيه، حول قضاياها. راه كتعرفوا واحد القضيه اللي سولتوه في المغاربه دابا، كندوي على شمال المملكه، صحراوه مبرعين، صحراوه داونا الثروه، هادشي راه كيتقال وما خصناش نحشموا نقولوها. ولكن كتعرفوا التقرير الاخير ديال مندوبيه التخطيط، اكبر نسبه مئويه ديال البطاله في المغرب كاينه في اقاليمنا الجنوبيه. يلا في كاين المشكل هذا نقاش، هذا خصو يتفتح، كيفاش الملايير كتوصل وكنبنيو وكنديرو وكنشيدو، واكبر نسبه مئويه ديال البطاله كاينه في اقاليمنا الجنوبيه. طنطان وقلميم ولادهم يا اما في المخدرات ما كنعممش، يا اما حرقوا وماتوا داهم كلاهم الحوت، يا اما حرقوا ودازوا صافي، لان ما كاينش التنميه، ما كاين حتى حاجه في طنطان ولا في قلميم، وهادو هاد المدينات بجوج التنميه وقفات فيهم. سيروا للسماره، هي كاين الحيوط كاين، ولكن الشباب الناس شنو كاين؟ لاننا كنظن والنقاش اللي خصو يتفتح وهو اش من نوع التنموي ديال التنميه اللي بغينا في اقاليمنا الجنوبيه، مع العلم ما نعموش. التنميه اللي غتكون في طنطان ماشي هي ديال قلميم، التنميه ديال قلميم طريقه ولا شنو ماشي هي ديال السماره، ماشي هي ديال طرفايه، ماشي هي ديال العيون، ماشي الداخله، ماشي بوجدور. وكل مدينه عندها خصوصياتها وساكنتها وشنو كيديروا، وهذا هو النقاش اللي بغينا. اما عزيز غالي تكلم قال بحال هادشي، الجبهه اصبح موقفنا هو حل تفاوضي يرضي جميع الاطراف ويجنب المنطقه الحرب في اطار الحكم الذاتي. لا كلام خطير لا ماشي خطير، هذا هو الموقف الجمعيه. الا كان في اطار الحكم الذاتي علاش الدوله كتفاوض؟ الدوله هاد التصحيح، الدوله كانت كتفاوض ما بقاتش كتفاوض، ورفضات شحال من مره التفاوض دابا مؤخرا هاد السنوات الاخيره كامله، لان كتقول التفاوض ما صالح لتا حاجه. الجزائر عندها اجنده ديالها، عندها اجنده. المغرب ما ديدو الى الجزائر او دير يدي في يديك وخلينا نزيدوا بهذه المنطقه اللي قدام. الجزائر رافضه، ولكن الجزائر راه ماشي لخاطرها، ماشي لخاطرها، لان حتى هي مرتبطه بدول اخرى اللي كتضغط على المغرب، اللي بغات تحيد من المغرب تنازلات في شتى الميادين، وطلق علينا الجزائر. الجزائر بانت سوء النيه ديالها تجاه المغرب، الجزائر بغات الحرب مع المغرب، المغرب ما عطاهاش ديك الفرصه. وهنا كيبين بان هذاك البوليزاريو براسو الا واحد الاداه ولا ملي كنا صغار غماله، واحد غماله اللي حصلت في الجزائر.
دابا باغا تهنى من هذاك الشيء وباغا تدخل في مواجهه مباشره مع المغرب. علاش؟ لان المغرب اقتصاديا اجتماعيا، شوف بمشاكلنا مساوئنا احسن من الجزائر، ولكن اجتماعيا الجزائر فايتنا في بزاف د الحوايج، لا في المساعدات، لا في الفلوس اللي كيتعطاو للمعطلين، لا في بزاف د الحاجات اجتماعيا، السبيطارات وهذا. ولكن الجزائر بغات مواجهه مع المغرب. هنا الاستاذ غالي كيتكلم على المفاوضات اللي كيقديم هذا الشيء. هنا المسؤولين والمنتخبون والاساتذه الجامعيون وغيرهم خصهم يربطوا التواصل مع الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان وتطرح النقاش هذا التوجه ديالها ويحاولوا يقنعوا. وهنا فين اللي بغينا، حنا ما بغيناش خائن الجزائر خدام. هذا علاش تلاقاو 3 المرات في جنيف؟ قديم هذا الشيء ماشي جديد يعني، وفي منهاص التفاوض يعني ان هناك نقاش، ليس هناك امر محسوم. حنا فاش نقولوا حل في نظرك الحل خصهم يوصلوا ليه في التفاوض. شنو غادي يعطيو؟ حنا ما كنتفاوضوا سميتو واحد. حنا ليس هناك تفاوض بين المغرب والبوليزاريو، مع العلم ان التفاوض مع الجزائر ولا تفاوض على وحدتنا الترابيه. لا تفاوض يعني. انا راه نعطيكم واحد القضيه. كنت واحد الخطره 2010 في السفاره الامريكيه، عيطوا عليا وقال لك رضا، وكان المسؤول السياسي والناس اللي معاه، وكنا كنذكروا على قضيه فاريتي وكيفاش وهذا، وجبدوا لي الموضوع ديال الوحده الترابيه، وقالوا لي بان احنا بامكاننا نعيطوا للملك ونحبسوا لكم ونديروا لكم ونديروا، ولكن احنا ما نديروهاش. احنا كنامنوا بالديمقراطيه والحوار. وداك الشيء علاش؟ شنو جاوبتهم؟ بان قضيه الوحده الترابيه ماشي قضيه ملك. الملك هو الضامن للوحده الترابيه، وحنا كمغاربه وراء الملك، ولكن الملك الا فرط في الوحده الترابيه راه مشكل عنده مع الشعب وهما يسقلوا. وقالوا لي لا حنا القصر. قلت لهم شوفوا القصر الملكي شغلكم معاه، انا مواطن وكنترأس واحد الجمعيه وحنا في المجتمع المدني، والوحده الترابيه لا نقاش فيها. ما غاديش كتعرفوا ما فهموش كيفاش كنقولوا ليه القصر الملكي باش نضغطوا عليه، وفي الاخر وما هي الا ايام ومصيفطين ليا وكيقولوا لي راه خصك تمشي عند الخارجيه الامريكيه راه بغاو يشوفوك. ومشيت وتكلمنا على هذا الموضوع وبغاو يفهموا كيفاش القصر الملكي بالنسبه لهم هو وسيله ضغط على الشعب، وبينت لهم بان القصر الملكي في الوحده الترابيه وفي عدد من القضايا ما يمكنش يضغط على الشعب، والشعب كيضغط على الملكيه. موقفنا هو موقف الامم المتحده. لكن كموقف شخصي انا تنقول لك انا موقف كعزيز غالي، تنقول لك موقف هل تعتقد ان الصحراء الان مغربيه ام لا؟ الان لا يمكن فصل بين موقفي وموقف الجمعيه. انا اتبنى موقف الجمعيه. لا ولكن عزيز غالي في الجمعيه ماشي هو عزيز غالي لا انا باش نعرفوا الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان هو الناس اللي فيها اليسار، وهنا عاوتاني عدد من المغاربه بالنسبه لهم الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان جمعيه عاديه فيها فلان وفرتلان. لا، اليسار. واليسار مواقفه معروفه. واش اليسار غادي نخونوهم؟ واش اليسار غادي نجريو عليهم؟ لا، غنرجع مره اخرى نناقش الافكار، ما كنخونوا حتى شي واحد. ما كاينش خائن، ما كاينش شي واحد ضد البلاد. عندنا كل واحد الرؤيه ديالو كيفاش كيشوف البلاد، ولكن كنا كنتحدوا ولا كنا عندنا واحد النقطه اللي كنتلاقاو فيها، هو كنا كنبغيو بلادنا، غير كل واحد كيفاش.